السلام عليكم خوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش غادي نحددوا البي اش بحاله باز فيبل. تابع معايا. باز فيبل، دونك غنعتبروا المعادله هي لا رياكسيون هي لا باز فيبل هو بي كيتفاعل مع الماء. بما ان باز فيبل تكون عندنا جوج الاسهم، دونك هي بي اش بلس اش او موان. نحدد الجدول الوصفي. دونك تي تيكال زيرو، الباز عندها واحد الكونسونطراسيون سي، في تي فينال ولا تي اكيليبر لا باز عندها واحد الكونسونطراسيون موان اكس. دونك عندنا واحد المعادلة اخرى دو اش دو زو اش تخوا بلس. دونك غادي نحددو كونسيرفاسيون دو ماتيير. كونسيرفاسيون دو ماتيير هي تركيز ديال القاعدة ديال بي زائد بي اش بلس كتساوي سي. دونك نرجعو بهاد المعادلة واحد. نحددو نوتراليتي إلكتريك دو سوليسيون. دونك نوتراليتي إلكتريك دو سوليسيون تقول هي مجموع التراكيز اللي فيهم الشحن الموجبة كتساوي مجموع التراكيز اللي فيهم الشحن السالبة. دونك التراكيز اللي فيهم الشحن الموجبة هو اش 3 بلس و بي اش بلس. دونك كتساوي التراكيز اللي فيهم الشحن السالبة هو اش موان بوحدو. دونك نكتبو هنا هي جوج، و دونك ك او معروفة عندنا ك او هي اش 3 بلس فوا اش او موان، هي القاعدة الثالثة. دونك كاب هي الثابتة القاعدية كتساوي الحمض فوا اش او موان على لا باز، هي على القاعدة. دونك هي القاعدة الرابعة. دونك غادي ندخلو دابا للكونديسيون. دونك سي أكبر أو يساوي 10 أس ناقص 6.5 مولاريتي، و عندنا سي إيسي ميليو إي بازيك على تركيز أكبر 10 أس ناقص 6.5 10 أس ناقص 6.5 إي ميليو بازيك. دونك اش أو موان دونك اش 3 بلس دونك إنيغليجابل، وبالتالي المعادلة جوج. دونك المعادلة جوج. دونك غادي نيغليجيو اش 3 بلس دوفون اش أو موان. دونك تولي عندنا بي اش بلس كتساوي اش أو موان سي كبي سور سي أصغر أو يساوي 10 أس ناقص جوج. في هاد الحالة هادي بي اش بلس التركيز ديال بي اش بلس إنيغليجابل devant une concentration B. وبالتالي المعادلة الأولانية، دونك المعادلة الأولانية تولي عندنا دونك غادي نيغليجيو بي اش بلس دوفون بي. دونك تولي بي إيكال سي. غادي نعاودوهم في العلاقة الرابعة، هي اش أو موان au carré sur C. دونك كتكافئ أن نخرجو اش أو موان
C fois KB. Donc implique H au moins égale à C fois KA fois KB à la puissance 1 demi. وبالتالي غادي نستنتجو بي او اش. عندنا بي او اش كتساوي موان لوغ اش او موان، غادي نعوضو هنا هي موان دونك لوغ على بويسونس شي حاجة، ديك لا بويسونس كتنزل لتحت دونك هي ان ديمي لوغ سي فوا كابي. Donc égale moins 1 demi log C moins 1 demi log KB. Donc moins 1 demi log KB كتساوي بي كا. Donc il y a 1 demi بي KB عفوا moins 1 demi log C. Donc هذا هو بي او اش. وبالتالي غنستنتجو بي اش. دونك عندنا في حالة 25 درجة سلسيوس عندنا العلاقة هادي بي اش بلس بي او اش كتساوي 14 في حالة 25 درجة سلسيوس. وبالتالي غنستنتجو بي اش 14 موان بي او اش. دونك غادي نعوضو هاد بي او اش في العلاقة هادي. دونك وبالتالي بي اش كتساوي 14 moins 1 demi pi kb plus 1 demi log c. دونك هادي هو بي اش. دونك عندنا هاد العلاقة عندنا في 25 درجة 25 درجة سلسيوس عندنا بي كب بي كا بلس بي كب كتساوي 14. دونك كتكافى لنا بي كب كتساوي 14 موان بي كا. وبالتالي هاد العلاقة غادي نعوضوها هنا. نكتب عندنا بي اش إيكال 14 moins 1 demi pi kb هي moins 1 demi نقسمها على 14 دونك هي moins 1 demi donc 14 sur 2 هي 7 moins mal moins plus 1 demi pi ka plus 1 demi log c. donc d'où pH كتساوي 14 moins 7 égale à 7 plus 1 demi pi ka plus 1 demi log c. donc هذه pH في حالة c أكبر أو يساوي 10 أس ناقص 6.5. في هذا الشرط هذا التركيز ديال بي اش بلس نون نيجليجابل. وبالتالي المعادلة رقم 2 مليو بازيك باقي حنا في هذاك الشرط ديال سي أكبر 10 أس ناقص 6.5. دونك مليو بازيك دونك اش موان اش 3 بلس نيجليجابل دوفون اش موان عندنا. دونك بالتالي بي اش بلس كتساوي اش موان. وبما ان بي اش بلس نون نيجليجابل دونك المعادلة الأولانية غادي تولي نخرجو بي. دونك بي إيكال سي موان بي اش بلس. دونك بي اش بلس هو اش موان دونك هي سي موان اش موان. دونك هاد العلاقات هادو غادي نعوضوهم في العلاقة الرابعة. دونك عندنا كبي دونك وبالتالي 4 المعادلة الرابعة تولي عندنا كبي كتساوي بي اش بلس
هو h au moins, donc h au moins fois h au moins, il y a h au moins au carré sur b, il y a b كتساوي هادي، donc il y a c moins h au moins. وبالتالي غادي نخرجو المعادلة من الدرجة الثانية، غادي نخرجو من هنا، donc تولي عندنا هي h au moins au carré plus kb h au moins moins c fois kb égale à 0. Donc غادي نحددو دلتا، donc delta égale moins 4c kb. donc غادي ناخدو الحل الموجب، donc h au moins égale moins kb plus racine ديال kb au carré plus 4c kb sur 2. donc بالتالي غنستنتجو pH غنستنتجو pOH كتساوي moins log h au moins كتساوي moins log moins kb plus racine ديال c carré plus 4c kb sur 2. وبالتالي pH في 25 درجة سلسيوس، pH كتساوي 14 moins pOH. غادي نعوضو، donc 14 moins مع moins هي plus، donc plus log ديال moins kb racine c carré plus 4c kb sur 2. donc d'abord pH في حالة kb sur c أكبر 10 أس ناقص 2 kb sur c. donc غنشوفو الحالة الأخيرة في حالة كونسنتراسيون أصغر قطعا من 10 أس ناقص 6.5. في هاد الحالة هادي مغاديش نيجليجيو H3 بلس، واخا بازيك أسيد ميليو بازيك، ولكن مغاديش نيجليجيو H3 بلس لأن التركيز أصغر قطعا من 10 أس ناقص 6.5 نون نيجليجابل. التركيز ديال بي نيجليجابل. نيجليجابل دوفون بي اش بلس. وبالتالي المعادلة الأولانية غادي تولي التركيز ديال بي اش بلس كتساوي سي. دونك المعادلة جوج غادي تولي عندنا هي او اش او موان كتساوي سي plus H3 plus هو KE sur OH au moins. donc غادي نخرجو المعادلة من الدرجة الثانية، donc OH au moins au carré moins C OH au moins KE égale à 0. donc كما العادة نحلو دلتا، donc C carré B carré C carré plus 4 carré. وبالتالي ناخدو الحل الموجب، donc OH au moins كتساوي C plus racine de C carré plus 4 KE sur 2. وبالتالي POH كتساوي moins log de OH au moins كتساوي moins log
ديال سي كاري ديال سي بلس racine ديال سي كاري بلس 4 KE sur 2 وبالتالي غادي نستنتجو عندنا في منتج دو غيرسوسيس عندنا العلاقة هادي بي اش كتساوي 14 موان بي او اش دونك هادي وبالتالي دو بي اش كتساوي 14 موان بي او اش هو موان لوغ موان تولي بلس لوغ سي بلس racine ديال سي كاري بلس 4 KE sur 2 دونك هذا هو بي او اش في حالة سي أصغر قطعا من 10 وسط في المليو في باز فيبل. نخليكم دابا باش تشوفوا التلخيص. إلى اللقاء إخوان.